بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بات. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بات. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بات. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله ما شاء الله.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بارك. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بارك. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث ما شاء الله ما شاء الله.
شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بات. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بات. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله ما شاء الله. فأما